السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الحال ان شاء الله يا ربي. في هذا الفيديو غادي تشوفوا معنا الطريقة اللي غنديروا بها الرقية الشرعية اللي كتيسر امر الزواج. بالنسبة كل وحدة تأخر الزواج ديالها. إذا عملت هاد الطريقة هذه اللي غتشوف معنا اليوم إن شاء الله يا ربي غيتيسر الزواج ديالها وغيولي قريب إن شاء الله يا ربي في خلال تكمل المدة العلاجية، واللي هي تكون العلاج عن طريق الرقية الشرعية. هذه نعملو الرقية الشرعية في المنزل ديالنا بواحد الطريقة مرتبة وغادي تكون منتظمة، وغادي يكون شفاء إن شاء الله تعالى بإذن الله. ونبداو أول حاجة غادي نبداو بها وهي النية. أول حاجة إن شاء الله غادي نبداو بها وهي النية. غادي نتوكلوا على الله وغادي نعملوا في بالنا النية اللي نطلبوا من الله الكريم يتيسر بها الزواج لكل بنت تأخر عندها تأخر في الزواج أو لا باغا تزوج، يتيسر لهذا الأمر بإذن الله. أول حاجة غنبداو بها هي كيفاش نعملو الرقية الشرعية. واش هاد الرقية الشرعية اللي غنعملو حنا في المنزل ديالنا واش هي يعني متقونة ومية في المية يعني صحيحة ولا غلطة؟ باش نعرفوها باش تكون صحيحة؟ أول حاجة في الفترة اللي غنعملو فيها العلاج بالرقية الشرعية خاصنا يعني تكون المدة تكون ديالك الاستقامة، وهذه الاستقامة هذه خاصها دائما تكون عندك ماشي في فترة العلاج. أول حاجة غادي نبداو قراءة سورة الواقعة. كل ليلة بغيت تنعس كتقرا سورة الواقعة، يعني قبل في العشية مع المغرب والمغرب ماشي مشكل الوقت، المهم في العشية كتقرا سورة الواقعة يوميا. سورة ياسين كذلك تهي، يعني كتقرا سورة الواقعة وسورة ياسين وسورة الفتح. قال لهم سورة الواقعة، سورة ياسين وسورة الفتح. هاد السورات هذه غتقراهم يوميا يعني في العشية او لا في النهار، مهم قراهم فوقاش ما بغيتي، ولكن يوميا كتقرا هاد السورات هادو. زائد كتعمل اذكار الصباح واذكار المساء، يعني في الصباح فاش كتفيق مع الفجر يعني كتعمل اذكار المساء يعني كتقراهم، وفي العشيه يعني عاوتاني كتقرا اذكار المساء. علاش هاد الاذكار هادو؟ اذا كنتي نتينا مثلا عندك عكس في الزواج او لا عامل لك مثلا ساح يا اما ماكول او لا، يعني هذاك الاذكار كيعملوا لك تحصين باش حتى حاجه واخا تخطى شي حاجه واخا تعمل اللي عملتي كيكون تينا عامله واحد التحصين. شنو هو التحصين؟ وهو الاذكار اللي كتعملوا في الصباح، يعني في الصباح قبل ما تشوف حتى شي واحد، يعني مور الصلاه ديال الصبح كتقول اذكار الصباح. وكذلك يعني في العشيه يعني مع مور العصر مع الخمسة هيدا يعني كتقول اذكار المساء باش ما يوقع لك حتى شي سوء، واذا كان شي عين او لا شي عكس ولا داكشي يعني انتينا ما كتاداش منه، يعني كتكون عامله تحسن. هاد القضيه ديال الاذكار يعني كتكون يوميا، ما كاينش شي نهار اللي كتخطاها. زائد كتعمل التسبيح واحد كل مره، يعني شنو كتعمل ولا قدرتي تعملهم كاملين في النهار يعني ما كيدوش الوقت بزاف. كتعمل استغفار 100 مره والتسبيح سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم
التحية 100 مرة، وكتصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم حتى هي 100 مرة، يعني كتصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم 100 مرة، والتسبيح والاستغفار 100 مرة. واخ دابا هانتينا يعني بقيتي كتقرا القرآن بانتظام، زائد الأذكار، زائد الأدعية، يعني في كل وقت صلاة يعني كتقول دعاء، يعني الدعاء تينا كتعرف راسك شنو كدعي راسك. المهم هذه من جهة. دابا غادي نشوفوا كيفاش نعملوا الرقية الشرعية الأنفس ديالنا بنفسنا، يعني نداو راسنا بالطريقة اللي جات في السنة في كتاب الله عز وجل. هاد الطريقة هذه كيفاش غنعملو؟ كتجيب كاس الماء وكتقرا فيه يعني كتعمل حدا فمك وكتقرا فيه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. تقرأ هذه الآية العظيمة، تقرأها في كأس من ماء 7 مرات إذا كنت تعلمين بأن لديك سحر، إما يعني عكس أو سحر مأكول أو مرشوش، هذه الآية تبطله نهائيا. وإذا كان فيك العين هناك آية أخرى تبطل العين. تقرأ هذه الآية في كأس من ماء 7 مرات، وتضيف عليها آية أخرى تبطل العين والسحر أيضا. هذه الآية أيضا اقرأيها 7 مرات. فأخشيناهم فهم لا يبصرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأخشيناهم فهم لا يبصرون. تقرأيها 7 مرات في كأس من ماء، وتشربي ذلك الكأس في الصباح وفي المساء كل يوم، وتنشري به وجهك في الصباح، وفي المساء تنشري به أيضا وجهك ويدك وقلبك، تنشرين فقط. هذه من جهة. وتكرري هذه العملية دائما، تفعلين نفس الشيء. تقرأ في كأس من ماء وتشربه وتنشه قليل على شعرك وعلى وجهك، ودائما تفعلين نفس الشيء. وهناك آية أخرى، الكثير من الآيات تعالج السحر والعين. بالنسبة لسورة ياسين، فالآية اللي ذكرناها فأخشيناهم فهم لا يبصرون من سورة ياسين، هذه الآية تقيك من العين والحسد. إذا قرأتها قبل الخروج من المنزل لا يراك أي محسود، أي حاسد لا يراك، كتقول انتينا من حداه وما يشوفكش. إذا قريت انتينا هذيك الآية ودستي من حدا العدو ديالك ما يشوفكش، رب الحباب كيعملوا البصيرة ديالو ما كيبقاش يشوفك. وملي كتبقى تقرا يوميا سورة ياسين، الناس اللي يعني عينهم عليك وحاضينك وتابعينك كما كنقولوا حنايا، كتكون شي وحده حاطه عليك، الله يحفظ ما تبداش تجيك شي حاجه الخير، هي اول وحده كتسوق الخبار وتشد مثلا تحرط وتشد هذه وتشد هذه. سبحان الله، اذا قريتي هاد سوره ياسين كل يوم، الناس اللي كيكونوا عينهم عليك نتينا حاضينك شنو غتعمل غد وشنو عملتي بعد غد وشنو غتعمل المستقبل ديالك، هاد الناس هادو رب الحبيب كيلهيهم في مشاغل اخرين، ما كيبقاوش حاضينك من عند الله، كيجيب لهم ربي شي سبب فاش يتلهاو. كنقولوا حنا الدرجه ديالنا الله يلهيهم في جليلهم، داك اللي ملهيين معانا الله يلهيهم في جليلهم. كيف قلت لكم البنات، هذه الطريقه اللي كنقول لكم دابا
هي الطريقة أنا عالجت بها راسي. كنت كنعاني من نفس المشكل، كنت كنعاني من الساح مرشوش ومأكول وعكوسات، وكنت كنعاني من العين. الله يستر، كانوا كاملين مجموعين فيا في دقة واحدة. وعملت هاد الطريقة الرقية الشرعية، أنا حطيت لكم كما كنت كنعملها أنا. ما غادي نخلي حتى حاجة، ما غاديش نقول لكم أي حاجة كنت كنعملها غادي نذكر لكم في هذا الفيديو. غادي نطول عليكم شوية، ولكن معليش استحملوا. ثاني حاجة البنات، المعوذاتين. المعوذاتين وسورة الإخلاص، يعني كتقولهم 3 المرات. حنا هضرنا على أذكار الصباح وأذكار المساء. كيف قلتلكم أذكار الصباح فاش كنعملهم في الصباح، يعني مرسلات الصباح مباشرة كتقول أذكار الصباح. فهي كتقيك نهار كامل من السحر والعين وأي حاجة كتحيد عليك نهار كامل. وفاش كتقراو مع المغرب كذلك. يعني ما تنسوش هاد النقطة هذه ديال الأذكار. زيد عليها فاش تعمل رقية كتعمل كتقرا، يعني كل نهار كتعمل، يعني كتعمل كاس الماء وكتقرا فيه المعوذاتين وسورة الإخلاص 3 المرات، وكتقرا عليها آية الكرسي، وكتنشنش بهم وجهك وكتشرب منهم في الصباح والعشية وفي الظهر 3 المرات. هاد الطريقة هذه إذا كليتي نتينا شي سحر، كان عندك شي سحر مأكول، فهي كتصفي لك الدف ديالك، وديك الشيء ديك الميكروب اللي كليتي وديك الشيء اللي كليتي كيهود لك مع الصرف، مع المياه الصرف ديالك، مع ملي كتمشي حاشك نبرازك كيهود ديك الشيء كامل. يعني الدس ديالك كتنقى من داخل بهاد الطريقة ديال العلاج. يعني ما كتحتاجش انك تمشي عند شي راقي او تمشي عند شي واحد، يعني كتضيع في الوقت ديالك. يعني نفس الطريقة اللي كيعملها لك هو كتعملها نتينا في الدار. الحاجة اللي مهمة هو تكون عندك النية، ويكون عندك اليقين بالله سبحانه وتعالى انه يستجيب الدعاء ديالك، وانه عيشافك من كل سوء وعيرزقك بالشي اللي نتينا كتمناه، وانتينا اللي عملتي الرقية على قباله. يعني هذاك الشي اللي ببالك عملتي الرقية هذه على قبل داك الشي، يا اما تيسر الزواج او تيسر الولادة، او باش يكون انجاب، باش تحمل. بالنسبه للنساء اللي ما كيحملوش كيكون عندهم عاوتاني السحر. بالنسبه داكشي ديال العواول، بزاف د الناس كيعانوا من هذا المشكل هذا. المهم من بعدوش على الموضوع ديالنا، ولا هي تيسير الزواج. كيف قلتلكم كتعملوا هاد الرقيه هذه يوميا. والحاجه الثالثه اللي باقا ما هضرتش عليها واللي هي الدعاء. الدعاء بنات راه مهم بزاف. الدعاء فوقاش نتينا الدعاء اللي غيكون عندك نتينا الدعاء مستجاب، فوقاش اللي غيكون الدعاء مستجاب. احسن وقيته هي الوقت كامل، الوقت كامل مزيان الدعاء في اي وقت. يعني باب الرحمه بقى مفتوحه الحمد لله. والدعاء فوقاش ما دعيتي كيكون الدعاء رب الحبيب كيستجب. علاش ما كيستجب لينا شي رب الحبيب الدعاء؟ يا اما كنكون حنا مقصرين في العباده، يعني ما كتصلي، ما مثلا تهدر في الناس او لا تصلي وتغسل ذنوب الناس بلسانك، يا اما بزاف الحاجات. المهم بزاف الحاجات كيخليوك نتينا كتعمل الاثم وكتبطل الحسنات ديالك. الحاجه اللي دابا انا نهضر عليها وهي الوقت المناسب اللي غتكون فيه الدعاء. يوم الخميس ساعه قبل الفجر كيكون هذاك الصباح، صباح يوم الجمعه، يعني كيكون على صباح نهار الجمعه. في هذه الساعه هذه قبل الفجر كتنوض نتينا ساعه قبل الفجر وكتوضا الوضوء صحيح مزيان متقون، والنية كذلك. النية هي كل شيء، وكتعمل نية
وفاش كتفيق مع ديك الساعة يعني كتوضا كما قلنا، وكتصلي 2 ركعات وكدعي وانتينا ساجدة. شنو غتقول في الدعاء؟ الدعاء تقول فيه: اللهم آتيني بما يسرني، اللهم آتيني بما يسرني وأبعد عني كل ما يسيء لي. تقول: اللهم ارزقني ما في بالي ويسر لي أمري، اللهم يسر لي أمري. ربي هو عالم بالأمر ديالك وانتينا شنو خاصك وانتينا كدعي، ورب الحبيب راه عالم على الغيب وعالم على الصدور، وكيعلم على رب الحبيب على ما تخفي الصدور. المهم هذه الساعة هذه الخميس ساعة قبل الفجر، ويعني الأوقات اللي جاو مذكورين في السنة في كتاب السنة اللي الأوقات اللي كيكون الدعاء فيهم مستجاب. كيكون الدعاء مستجاب تحت المطر وبين الإقامة، يعني كيكون إقامة كتأذن مثلا ظهر وكيبقى شوية وكيبدا الإمام كيصلي. هذاك ديك الوقيته هذيك ديال الإقامة، إذا نتينا مشيتي توضيتي يعني مع الظهر أذنت ومشيتي توضيتي وجيتي وفرجتي الصلاة ديالك وجلستي وصليتي الظهر وجلستي قبل ما تصلي الظهر، عفوا، لأن كيكون الإمام باقي ما مشى الإقامة إن شاء الله كتأذن الظهر. نتينا يعني كتفرشي الصلاة ديالك وكتوضا وكتجلس وكتهز يدك ولا كتسجد، يعني كدعي. أقرب العبد ما يكون إلى ربه هو في السجود، يعني كتسجد في ديك الوقت الإقامة وكتدعي ربي بديك الشيء اللي في البال ديالك، الدعاء ديك الشيء اللي في البال ديالك كتعيط لرب الحبيب وكتدعي ديك الشيء اللي خاصك. وما تنساش دائما فاش تدعي شي حاجة للنفس ديالك دائما زيد عليها. مثلا لا قلتي مثلا في الدعاء اللهم اصلح حالي الى احسن الاحوال، وكمل عليها قل يا ربي واصلح بنات المسلمين والشباب المسلمين اجمعين. دائما فاش تدعي راسك ادعي بنات المسلمين والشباب والبنات، يصلح ربي كل الشباب وشابات المسلمين كاملين يا ربي. يعني اي حاجه كدعي راسك كدعي حتى الشباب المسلمين. تكتير من الصدقات وتكون مخفية، يعني مثلا هذوك الناس مساكين الفقراء اللي كيكونوا كيطلبوا، يعني كتعطيهم شحال ما قدرتي، يعني كتصدق. الصدقة يعني كتطهر الأنفس، يعني في هذه الفترة العلاج ديالك وكل فوقاش دائما الا بغيتي هذه القضية يعني ما تحيدش منك، هذا الاسلوب هذا دائما يبقى فيك. يعني هاد فاش تكون ماشى يعني في الزنقة ولا هذيك الناس مساكين اللي كيسألوا، يعني واخا تعطيهم عي درهم اللي عندك، عي درهم اللي عندك بسطام، يعني ما يغنيك ما يفقرك، يعني كتعطيهم عي درهم اللي كان عندك، ما كانش عندك الله غالب. المهم الصدقات، يعني الصدقات كتكون مخفية، يعني الصدقات كتعملها بينك وبين الله، يعني ماشي نتينا تعمل شي حاجة تقول له ما انايا عملت وانا عملت. مثلا جارتك طلبت لك شي حاجة مثلا نتينا عندك، يعني هذيك حتى هي كتحسن من الصدقات، يعني كتعطيها ما كتبلى من ديك الحاجة اللي عندك طلباتها لك إذا كانت متوفرة عندك كتعطيها اللي كتبلاه. من هذه من واحد الناحية، يعني الناس مي يجون عندك مثلا يطلبوا شي حاجه ما تكونش ديك الحاجه عندك وتينا تقول ما انا عندي شي، هذه خايبه بزاف، حتى هي كتشد عليك الرزق ديالك، حتى هي كتسبب لك في الاثم. هذا هو بزاف ديال الاسباب اللي كيكونوا كنعملوها في الحياه ديالنا وما كردولهمش البال. هذا الحوجات هادو كيكونوا هما الصعابين. المهم ما علينا، هذا هو الشي اللي ذكرناه هو هذا. كيف قلنا الدعاء الوقيته ديال الدعاء قلنا في الفجر ومر الفجر مباشرة بعد الفجر مباشرة، وفي الأوقات الأذان، يعني في وقت
في وقت الأذان، يعني في هذا ملي كيكون الإمام كيقيم الصلاة، هذا في الوقت هذا كيكون الدعاء مستجاب. كيف قلنا تحت المطر، كيف قلنا ساعة قبل الفجر وبعد الفجر مباشرة. يعني أقرب يعني فاش كتكون السجدة، يعني كتصلي في السجود دائما. فاش كتكون تصلي في السجود يعني كتدعي داكشي اللي خاصك وما كتملش، يعني دائما يعني كتولف على هاد الطريقه هادي، كتعملها دائما، يعني ما يكونش عندك الملل وداغيه يعني توقف هاد العلاج هذا. يقدر يستمر معك اكثر من شهر، وخاصك تصبر وتداوم عليه يوميا. ما تحاولش تخلي الشيطان يعكزك ولا يجيب لك الملل ويجيب لك هذه، يعني وتوقف العلاج. ضروري ما تخلي هذا العلاج هذا حتى يجيب الله الفرج. عاد توقف هاد العلاج. وبالنسبة لقراءة القرآن، دائما تداوم على قراءة القرآن. وكنتمنى يا ربي ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو. واذا عجبكم هذا الفيديو ما تبخلوش علينا بالاشتراك في القناه ديالنا وجيم الفيديو وتبارطاجيوه مع صحاباتكم والناس اللي كتعرفوهم محتاجين لهذه الطريقه الرقيه. ما نطولش عليكم، وكنتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. ويا ربي يا كريم، كل بنت عندها تاخر في الزواج، الله ييسر الامر ديالها ويجيب لها يا ربي ولد الناس اللي يستاهلها وتستاهلوا ويكونوا مولمين بعطيتهم ويتيسر امرهم بخير وعلى خير. وكل وحده عندها سحر يا ربي تفك الربطه ديالها وتحل العقده ديالها وتيسر الامر ديالها يا ربي يا كريم. كل بنت ولكل شاب، كل واحد عنده عقد في السحر وعنده معيون او مسحور أو الله يحيد عليهم هاد البلاد ويشافيهم ربي الكريم ويعافيهم من كل سوء. كنتمنى يا ربي تعملوا بالنصائح ديالي وتقراو الاذكار، فهما كيف قلتكم تحسين 100%، ومذكور في السنة، مذكور في الكتاب. التحسين هو أذكار الصباح وأذكار المساء وقراءة كتاب الله عز وجل القرآن الكريم. فإذا داومتم على هذا الفعل القيم فلن يصيبكم أي مكروه في الدنيا ولا في الآخرة. اللهم أعنا يا ربي على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.